طب مبدئيا كده الفيلم ده ليه جزء اول، لو حابين تشوفوه هتلاقوه موجود، هيروح فين يعني؟ ولو مش حابين عادي قشطه، اسمعوا ده كده عادي، هي مش كيمياء يعني. وبيبدا الفيلم مع ميس مونيكا وانزو اللي كل البنات بتعزه بعد ما ارتبطوا الحمد لله، وبقوا بيخرجوا ويتفسحوا ويروحوا كل حته مع بعض. وبتكون دي بدايه السنه الدراسيه الجديده، ولما بتروح مونيكا المدرسه بتلاقي ان الطلبه كلها بترحب بيها، حتى أبلة سعاد وأبلة سناء بيجروا عليها علشان يرحبوا بيها. ولما بتروح على الفصل بتاعها بتلاقي فيه خناقه بين اولياء الامور والاستاذ وجيه مدير المدرسه، وده بسبب ان اولياء الامور كلهم عايزين ولادهم يبقوا في فصل ميس مونيكا. واستاذ وجيه بيفضل يقول لهم والله يا جماعه عندنا مدرسين كفاءه وبيفهموا احسن منها كمان، لكن كلهم بيقولوا اننا عايزين حد مشهور وبيطلع على المجلات زي مونيكا. ومن الناحيه التانيه بنشوف انزو وهو رايح الشغل وبيسال واحد من الموظفين هيصور اعلان عربيه ايه النهارده، فالموظف بيقول له انت اسمك مش مكتوب عندي في القايمه اصلا ولا ليك تصريح دخول اساسا. فبيستغرب انزو وبينزل الجراج علشان يعرف يطلع الشركه من غير ما حد يشوفه. ولما بيطلع بيلاقي واد اصفر كده في وشه بيقول له اهلا انزو، انت بتعمل ايه هنا؟ مش انت اترفدت؟ فبيقول له انزو مش معقول يا جماعه خفه الدم دي على الصبح، كلكم عسل كده، ده برنامج مقالب صح؟ فبيقول له الواد الاصفر لا والله مش مقالب ولا حاجه، انا اسمي مارتشن. لا مش مارتن وانا بقول مارتشن، هو اسمه مارتشن، وابقى مساعد إليدزيا الجديد، وهي سايبه خبر انك ما تدخلش الشركه تاني وناخد منك الموبايل والكريدت كارد والعربيه وكل حاجه، وإليدزيا دي تبقى الشوجر مامي الاكس بتاعت انزو. المهم بنشوف بعد كده مونيكا وهي رايحه مع ياستك صديقها وبيقول لها ان في عروض كتير بتيجي لكلاوديا علشان تعمل اعلانات، او كلاوديا ده اسم الشهره بتاعها كعارضه ملابس سباحه محتشمه جدا الصراحه. فبتقول لمونيكا كلاوديا ماتت ومش هتظهر تاني وانا خلاص تبت. فبيقول لها طب بلاها كلاوديا وخلينا في مونيكا، تعرفي ان جالك عرض انك تطلعي في التلفزيون تتكلمي عن سبب ان كان عندك شخصيتين مونيكا وكلاوديا، والمذيع بتاع توك شو مشهور قوي وامور قوي واسمه رفاو. ومونيكا بتوافق وبتقول له ان دي اخر مره هتطلع تتكلم فيها في لقاء. بعدها بنشوف رفاو وهو داخل الاستوديو دخلة الواد الجامد اللي كل البنات بتحبه، كل البنات حلوين. وبيكون انزو موجود في القناة وبيتكلم مع المنتج وبيقول له انه ساب إليدزيا وعايز يشتغل معاه، والمنتج بيقول له ان إليدزيا حطيته في البلاك ليست خلاص، وبلغت كل القنوات والمجلات اللي في البلد ان محدش يشتغل معاه والا هيبقى بيعاديها. وبيقول له ادي يا ابني اخرة اللي يعادي الستات في النكد هيبات. وبعدها بيروح انزو يسلم على رفاو لانهم عشرة قديمة بما ان انزو كان مشهور وكده يعني، وبيقعد يتفرج على الضيف الاول اللي اسمه دانيال واللي مؤلف كتاب عن التناغم الداخلي. فبيقول له رفاو ان الكتاب حلو وكل حاجة، لكن هو التناغم اللي انت بتحكي عنه ده معناها انك تتجوز واحدة عندها 20 سنة برضه يا عم دانيال. ودانيال بيحس بالاحراج وبيقول انه هيسيب البرنامج ويقوم. وبعد شوية بتدخل مونيكا ورفاو بيتكلم معاها بنفس الطريقة المستفزة وبيقول لها أكيد الطلبة بتوعك معجبين بيكي بما إن صورك بالمايو كانت مغرقة البلد كلها يعني. فبتقول له مونيكا طب على الأقل أنا كنت مضطرة يا حبيبي وبساعد أبويا، إنما أنت قلة الذوق اللي عندك دي ليها مبرر ولا أنت مولود بيها كده؟ والجمهور بيسقف على كلام مونيكا ورفاو بيقول لها لا حلوة منك، لا ده ما عندوش دم يا جماعة مالناش دعوة بيه. بعدها بنشوف إن رفاو رايح يقابل صاحبة القناة اللي هو شغال فيها وبتقول له ان نسب المشاهدات قلت بنسبة كبيرة بعد الحلقة الأخيرة، وخصوصا لما البت مونيكا خلت شكلك وحش. فبيقول لها رفاو ان عادي ده بيحصل يعني والدنيا زي المرجحة واكيد حضرتك عارفة يعني، وبعدين برنامج المواهب بتاع الاطفال اللي جاي ده هيغطي على المشكلة دي وهيعلي نسب المشاهدات. فبتقول المديرة هي حاجة واحدة اللي هتخليني اسيبك تطلع في البرنامج، انك تطلع معاك حد محبوب والناس بتتكلم عنه الفترة دي. وطبعا بتكون تقصد مونيكا معروفة يعني، وبتطلب منه ان هو يروح يقنعها تطلع معاه في البرنامج بسماكته دي. بعد كده بنشوف رفاو وهو رايح المدرسة عند مونيكا علشان يقنعها انها تطلع معاه في البرنامج، وبيقابل أبلة سعاد وأبلة سناء في وشه وبيسألهم عن مونيكا. وسناء بتقول لسعاد يا اختي هي مونيكا دي لمت كل الرجالة الحلوة اللي في البلد ولا ايه؟ اتارينا مش لاقيين رجالة حلوة متبقية. المهم ان رفاو بيروح يتكلم مع مونيكا لكن مونيكا بترفض تطلع معاه في البرنامج وبتقول انها مش طايقة تتكلم معاه اصلا، يقوم يطلب منها تصور معاه برنامج وتقعد في خلقته. وبيجي استاذ وجيه وبيسأل مونيكا في حاجة ولا ايه يا استاذة؟ فبيدخل رفاو معاه مكتبه وبيقول له اننا عايزين نصور برنامج للأطفال ونخلي مونيكا مذيعة فيه.
وشوف انت بقى الشهرة اللي هتبقى فيها المدرسة ولا مدرسة عاشور كده. وطبعا المدير بيتثبت وبيدي اجازة لمونيكا يومين في الاسبوع عشان البرنامج. بعدها بيطلع رفاو وبيقول لمونيكا انه اتفق مع المدير على كل حاجة ومش ناقص غير موافقتها هي بس. وبيوريها فيديو الاطفال كل واحد فيهم بيقول ان حلمه يطلع في البرنامج ويظهر للناس موهبته ويوريهم بيقدر يعمل ايه. وعلشان مونيكا قلبها قلب خصاية وبتحب الاطفال بتوافق. بعدها بنشوف انزو هو بيتكلم مع ياستك وبيقوله يتصرف ليه في اي شغل عشان الوضع بقى صعب قوي. وياستك بيقوله ان محدش هيقدر يشغله علشان محدش عايز يعادي إليدزيا. واخو انزو بيقوله ما تقعد يا عم في البيت وتهتم بشغل البيت وتعلم الطبخ عادي يعني يا معلم، احنا بقينا في القرن ال21 وزي ما في مرأة عاملة اكيد في رجل بيتوتي عادي يعني. وفعلا بيرجع انزو البيت وبيكون واضح عليه انه متضايق، لكن مونيكا بتفضل جنبه وبتحاول انها تهون عليه وبتقوله انها متأكدة انه هيلاقي شغل. بعدها بنشوف اول يوم في البرنامج ومونيكا بيكون واضح عليها التوتر وبيكون رفاو متألق ومتعود على الكاميرا، اما مونيكا بتتلخبط وبتفضل واقفة ساكتة ومش بتتكلم. ورفاو بيحاول يساعدها. وبعد ما بيخلصوا تصوير بيخرجوا بره وبيقابلوا انزو. ورفاو الفراوس اللي هي فراس يعني بيقول له كان نفسي تشوف التناغم اللي بينا على المسرح، تقولش تامر وشيرين في عز ظهورهم كده. عموما يلا ربنا يوفقكم يا جميل. وتاني يوم بتروح مونيكا على البرنامج وبتقابل كازك وده واحد من الطلاب اللي عندها في المدرسة وبتسأله بيعمل ايه هنا، وبتعرف انه جاي علشان يقدم موهبته في العزف على الجيتار. فبتسأله مين اللي جه معاك يا حبيبي، فبيقول لها مستر وجيه المدير. وبتستغرب مونيكا ان المدير هنا وبتسأله بيعمل ايه، فبيقول لها انه جاي مع كازك لانه بيمثل المدرسة بتاعتنا ولازم نبقى معاه. وفي الوقت ده بيكون انزو رايح في مقابلة شغل مع مراد مكرم البولندي، ولما بيسأله على المهارات اللي موجودة عنده بيقول له انزو حضرتك انا بعرف افتح حوارات واعرف اطلع قدام الكاميرا وتقدر تعتبرني موديل بيليق عليا كل حاجة يعني. والراجل بيقول له هو انت فاكرني عيل توت وهيضحك عليه بكورس السوفت سكيلز اللي انت واخده ده، انا بسألك على مهارات حقيقية مش العبط اللي انت بتقوله ده. فبيقول له انزو انا اساسا مهندس على فكرة. فالراجل قال له طب يلا يا حماده هسجل رقمك وهنبقى نكلمك. وبنشوف بعد كده ان مونيكا بقت مشغولة في البرنامج على طول وبتعمل لقاءات والجرايد بتصورها مع رفاو في نفس الوقت اللي بيكون فيه انزو عايش بائس مش لاقي حاجة يعملها ومش عارف يشتغل. والاتنين بدأوا يبعدوا عن بعض بسبب المشاكل دي. فبيروح بابا مونيكا لانزو وبيتمشوا مع بعض، واثناء ما هما بيتكلموا بتشوفهم واحدة اسمها كريستينا وبتتخانق مع بابا مونيكا وبتقول له مش انت الميكانيكي اللي صلحت العربية بتاعتي قبل كده اهي رجعت باظت تاني. فبيقول لها والله ماليش ذنب انك مش بتعرفي تسوقي، اعمل لك ايه يعني. وهي بتقول له انت اللي مالكش في العربيات واخرك تصلح عربيات سابق ولاحق انما العربيات الحقيقيه لا. المهم يعني ان الموضوع بيسخن وبيتفقوا على تحدي انه هياخد العربيه يصلحها ويرجعها احسن من الاول. وهي بتقول له انها داخله سباق عربيات قريب وهتستخدم العربيه وهي الميه تكدب الغطاس. وبنشوف بعد كده بابا مونيكا وانزو وهما مع بعض في الورشه، وكريستينا بتيجي قال ايه علشان تطمن على العربيه. فبيقول لها انزو انها لو عايزه تحدي بجد بقى يبقى تخليه يصلح العربيه اللي عملت بيها حادثه قبل كده مش عربيه تانية. وفعلا كريستينا بتوافق وبتاخدهم على المكان اللي فيه العربيه القديمه اللي بقت دلوقتي عشه فراخ. لا هي حرفيا عشه فراخ من كتر ما العربيه مش نافعه، لكن بابا مونيكا بيقول لها انه هيخليها ترجع احسن من الاول. وبنروح بعد كده لمونيكا في البرنامج مره تانية، وبعدها بتخلص حلقه النهارده وبتخرج بسرعه علشان ترجع البيت، لكنها بتبص على الموبايل وبتشوف ان البطاريه فصلت. وساعتها بيجي رفاو وبيصمم ان هو يوصلها. وفي الوقت ده بيكون انزو بيحضر عشاء رومانسي علشان يعمل مفاجاه لمونيكا، بس مونيكا بتكون مع رفاو في ملجأ ايتام وهو بيقول لها ان كل ما بيحب يحس انه مبسوط بيجي هنا علشان يفضل مع الاطفال وبيحس معاهم انه رجع طفل تاني. ومونيكا بتفضل تلعب مع الاطفال وبتكون مبسوطه جدا. وفي اخر اليوم بيوصلها رفاو للبيت وبيكون انزو واقف في الشباك بعد ما فقد الامل انها تيجي خلاص. ولما بتوصل مونيكا بتتفاجئ بالاكل اللي محطوط على الترابيزه وبتفضل تعتذر له وبتقول له انها ما كانتش تعرف وانها كانت في الشغل. فبيقول لها شغل ما انا شفتك بتحضني رفاو لما نزلتي من العربيه، هو ده الشغل يا اختي؟ فبتقول له يا سلام عليك يا انزو دي حاجه عاديه ومجاملات بين الزملاء، انت بس عشان قاعد بقالك فتره في البيت فممكن تكون نسيت الحاجات دي. وطبعا الدبشه اللي لسه قايلها دي بتضايقه وبتخليه يزعل. بعدها بنشوف كريستينا مره تانية وهي برضه رايحه تطمن على العربيه وبتنبهر لما بتشوف ان العربيه بتتغير وبقت احسن من الاول، وبتشكر بابا مونيكا على المجهود اللي عمله. وفشك اللطز اللي بيحاول انه ما يبقاش لطز بيقول لهم بالمناسبه السعيده دي انتوا تروحوا تتعشوا مع بعض بقى. فبيقول له بابا مونيكا انت بتقول ايه يا لطز؟ فبيقول له فشك انا ما قلتش حاجه يا عم انت اللي قلت انا مالي. فبتقول لهم كريستينا جماعه مش فارقه مين اللي قال، انا كده كده موافقه بكره الساعه 9 كويس.
بعدها بيجي إنزو ومعاه أنيا بنت أخوه وبيروحوا الورشة بتاع تصليح العربيات، وبيقول لبابا مونيكا إنه عايز يصور التحول اللي حصل في العربية، وأنيا بتصور وهو بيعمل فيها مذيع وبيفضل يتكلم عن المايسترو اللي حول العربية وخلاها أحسن من الأول. وبعد ما بيخلص بيقول له فيشك إن دي فكرة برنامج حلوة عن موضوع تغيير العربيات من القديمة للجديدة، والفكرة بتعجب إنزو جدا، وبيرجع البيت وبيبعت إيميلات لناس كتير علشان يعرض عليهم فكرة البرنامج. وبعدها بيتصالح مع مونيكا وبيقول لها على فكرة البرنامج وإنها هتكون بداية كويسة علشان يرجع للأضواء تاني، وبيعرض عليها يتعشوا مع بعض النهاردة، وبيقول لها نعتبر إن دي المحاولة التانية وأنا برضو اللي هحضر لك الأكل يا ست، يلا. ومونيكا بتكون مبسوطة وبتقوله إنها موافقة. بعدها بيروح إنزو علشان يقابل ياستك وبيقول له عملت ايه فكره البرنامج اللي بعتها لك؟ فبيقول له ياستك انا عرضتها على اداره القناه وقالوا انها فكره عبقريه والبرنامج شكله حلو يعني، بس برضه اي حد غيرك اللي هيقدمه عشان انت محطوط قايمه سودة زي ما قلت لك. بعدها بنشوف بابا مونيكا وهو قاعد في المطعم مع كريستينا وبيقول لها ان العربيه هتبقى كويسه، فبتقول له عربيه ايه بقى؟ ما تصحى معايا كده، هو احنا جايين نتكلم عن العربيه يا راجل؟ خلينا نتكلم عن نفسنا شويه. لكنه بيكون خايف وبيقول لها ان من ساعه المرحومه مونيكا وانا بخاف ارتبط، علشان كده هتلاقيني متوتر زي ما اكون عيل صغير. وبيديها كلمتين بقى من بتوع انك ست الستات واي حد يتمناكي، بس انا اللي عندي المشكله، وبيسيبها ويقوم. وفي نفس الوقت ده بيكون انزو هو كمان قاعد مستني الست هانم اللي اسمها مونيكا ولابس البدله ومحضر الاكل، ولكنها بتتاخر كالعاده، فبيمشي وبيروح يقعد عند اخوه وبيقفل تليفونه. وتاني يوم الصبح بيكون انزو ماشي في الشارع وبيشوف واحد قاعد بيقرا مجله وعليها صوره مونيكا ورفاو، ومكتوب على المجله ان في علاقه حب بينهم ودي ظاهره قوي في البرنامج. فبيتضايق انزو وبياخد المجله وبيروح على القناه علشان يسال على مونيكا، وبتقابله بنت بوتاجاز كده وبتقول له انت بتسال على مونيكا؟ اكيد هتلاقيها مع رفاو، اصلهم ما بيسيبوش بعض ابدا وعلى طول لازقين لبعض كده، عصافير يا اخواتي. فبيدخل انزو وهو متضايق وبيروح للمسرح وبيلاقيهم واقفين بيضحكوا وبيتكلموا، فبيزعق لمونيكا وبيقول لها بقى عشان كده مش فاضيه تقعدي معايا؟ طبعا ما انت هتجيبي وقت ليا منين؟ ورفاو واخد كل حاجه. وبيوريها المجله ومونيكا بتقوله ما يصدقش وان دي اشاعات اعلاميه علشان يلفتوا الانتباه للبرنامج مش اكتر. بس رفاو المستفز بيقول لانزو هو انت هتفضل كده يا تعيش على قفا واحده غنيه او على قفا واحده مشهوره، المهم يعني اي قفا وخلاص. فبيتعصب انزو وبيضربه والناس بتيجي تسلك ما بينهم بالعافيه. بعدها بنشوف ان مونيكا رجعت البيت وقاعده لوحدها حزينه، وانزو هو كمان رجع يقعد عند اخوه حزين. لكن انيا بتروح تتكلم مع انزو وبتقول له ان عندها فكره علشان يحقق بيها اللي بيحلم بيه. فبيقول لها انا مش عايزه اتكلم عن مونيكا تاني. فبتقول له هو مين جاب سيره مونيكا؟ ما تنشف كده يا عمو، في ايه؟ انا بقول على البرنامج دلوقتي. فبيقول لها ان ده محتاج تمويل ويظهر على التلفزيون وليله كبيره قوي سعادتك. فبتقول له هو انت لسه في 2007 ولا ايه؟ دلوقتي كله على السوشيال ميديا، بص كده على الفيديو ده. وبتوري له الفيديو اللي هي صورته ليه لما كان في الورشه وهي عامله له مونتاج ومنزلاه على السوشيال ميديا، والناس معجبه بالفكره. وبتقول له انت ممكن تكمل على السوشيال ميديا عادي. بعدها بنشوف المدرسه ان مونيكا في الفصل وبيروح لها رفاو علشان يعرض عليها تيجي معاه رحله للاطفال الايتام اللي هو مظبطها على مركب. فبتوافق مونيكا وبتروح معاه، لكن بعد ما بيلعبوا مع الاطفال شويه بيحاول رفاو يعطف ويلطف معاها، لكنها بترفض وبتزقه وبتقول له يبطل الحاجات اللي بيعملها دي. فبيقول لها على فكره لو على انزو فممكن يفضل في حياتنا عادي، وانا سامح لك انه يبقى احلى اكس في حياتك، انا اوبن مايندد عادي جدا. فبتسيبه وتمشي. وبعد شويه المركب بتوصل وبتنزل مونيكا، لكنها بتكون نسيت شنطتها فبترجع على المركب تاني تاخدها. وبتسمع رفاو وهو بيكلم منتج البرنامج وبيقول له انه يحاول يقرب منها علشان الصحفيين يصوروهم تاني والبرنامج يولع، وبيقول له انها رفضت. بس بيقول له انا بكره هجيب لها ورد ولا اي حاجه من الحاجات اللي بتحبها البنات دي علشان اصالحها وخلاص. بس مونيكا بتسمعه وهو بيتكلم وهو بياخد باله منها وبيطلع يجري وراها، وبيفضل بقى يقول لها انت فاكره نفسك هتصلحي العالم ولا ايه؟ فكك من جو البرنامج ومساعده الاطفال والكلام ده، كده كده الفايز بالبرنامج متحدد من اول يوم، وكل اللي احنا فيه ده مجرد شو مش اكتر. عشان كده من مصلحتنا نظهر مع بعض والصحفيين تصورنا زي ما حصل قبل كده عشان البرنامج يجيب مشاهدات. لكن مونيكا بتتضايق وبتقول له انها كانت داخله البرنامج ده علشان تساعد الاطفال وتحقق لهم احلامهم زي ما كانت فاكره، لكن دلوقتي هي مضطره تعتذر. وبتتصل على ياستك علشان يجي ياخدها وبتقول انها قررت تنسحب، لكنه بيقول لها ما ينفعش
لاننا ماضيين عقود وفي شرط جزائي، ولو فكرتي تنسحبي هندفع غرامات كتير. بعدها بنشوف بابا مونيكا وهو مع كريستينا في المسابقه وبيعتذر لها عن اللي قاله لها اخر مره، وبيطلب منها يركب جنبها العربيه علشان ما تبقاش خايفه في المسابقه، وفعلا بتوافق وبيركب جنبها، لكن العربيه بتعطل في الطريق وبينزل يبص عليها، وكريستينا بتفضل تقول له شفت بقى ان انت ميكانيكي فاشل. فبيقول لها انا مالي، هو انا اللي كنت سايق؟ بقول لك ايه، ما تفكك من العربيات والمسابقات والجو ده وتعالي نتجوز، وبقول لك ايه، دو يو لاف مي؟ فبتقول له دو يو. بعدها بنشوف مونيكا في المدرسه وهي بتتكلم مع كازك الطفل اللي مقدم في البرنامج، وبتقول له واقف لوحدك ليه؟ فبيقول لها انه مش عايز يروح العرض النهائي لانه ما بيحبش الجيتار اصلا. فبتقول له امال قدمت فيه ليه؟ فبيقول لها ان المدير اجبره يعمل كده علشان يمثل المدرسه ويبقى ليهم وجود في البرنامج. فبتقول له مونيكا انه مش مضطر يعمل حاجه مش بيحبها، وبتقول له ما يحضرش العرض لو مش عايز. كان نفسي في ميس مونيكا في حياتي يا جماعه. المهم بعدها بترجع مونيكا على البيت وبيجي لها تليفون انها تروح الورشه بتاعت باباها دلوقتي علشان عايزها، وبتنزل بسرعه على الورشه، لكنها لما بتروح بتلاقي ان انزو هو اللي كلمها ومستنيها هناك، وبيقول لها ما تيجي ننسى اللي فات ونبدا من اول وجديد، وبيعتذر لها انه كان غيران وحاسس انها ممكن تكون بتحب رفاو. فبتقوله انها ما حبتش حد غيره وانها عايزه تعتذر عن البرنامج بسبب ان هم محددين الفايز من الاول. فبيقول لها ان كل حاجه ليها حل وانهم ممكن يتصرفوا في الموضوع ده. وبنروح بعد كده للعرض الاخير في البرنامج، وبنشوف المدير استاذ وجيه وهو بيدور على كازك في كل حته، ولما بيبداوا تصوير بيقول رفاو ان دي الحلقه الاخيره اللي هيختار فيها الجمهور بطل البرنامج. فبتقول له مونيكا فعلا هو الجمهور اللي هيختار، انا كنت فاكره ان البطل معروف من الاول. وفي نفس الوقت بيكون انزو دخل وسرق كاميرا ودخل مع الاطفال على اساس ان هو من طاقم التصوير، وياستك بيدخل غرفه التحكم وبيقول للمخرج ما يفصلش علشان يخلي البرنامج يولع. بعدها بيدخلوا الاطفال وبتبدا مونيكا تقدمهم للجمهور، وساعتها بنشوف ان استاذ وجيه لسه بيدور على كازك لحد ما بينزل في الكواليس، وبيتفاجئ ان الارض اللي واقف عليها بتتحرك وبيطلعه على المسرح، وبيحس انه اتحرج وشكله وحش، لكنه بيبدا يغني والاطفال بتندمج معاه والجمهور بيفضل يسقف عادي جدا. فبيقرر رفاو ان هو ياخد مونيكا بره ويتكلم معاها شويه، وبيكون انزو واقف بالكاميرا وبيصور مونيكا ورفاو وهم بيتكلموا وكلامهم كله متذاع على الهوا في البرنامج. ومونيكا بتقول له انت ليه استخدمت الاطفال في دار الايتام علشان تحسن صورتك وخليت المصورين يصورونا مع بعض؟ فبيقول لها ان القناه اللي طلبت منه كده علشان تعلي المشاهدات. وانزو بينادي عليه وبيقول له حبيبي ممكن تضحك للكاميرا لان كل ده متذاع لايف، وحتى اوبشن لو عايزنا نذيع قول زيع مش موجود. فبيحس رفاو ان هو اتحرج ومش عارف يتصرف ازاي، وساعتها بتقول مونيكا للكاميرا ان كلنا لازم نشجع الاخ رفاو على اللي قرر يعمله، لانه قرر يتبرع بمرتب البرنامج كله لدار الايتام، وانا كمان قررت اتبرع معاه. ورفاو بيقول لهم طبعا ده الاطفال احباب الله يعني، لانه طبعا بيحس انه اتدبس. بعدها بترجع مونيكا على المسرح وبيدخل وراها انزو وبيحتفلوا كلهم، وبينزل انزو على رجله وبيقول لها تتجوزيني؟ فبتقوله انها موافقه، وبتساله امال فين الخاتم؟ فبيقول لها مش مشكله الذهب غالي، دو يو لاف مي؟ فبتقول له دو يو. والحكمه بقى اللي احنا طلعنا بيها من ام الموالي البامبي المسخسخ ده، قومي يا بت وقفي جنب حبيبك في وقت الشده واستحمليه لحد ما ربنا يكرمه، وساعتها هيحس بقيمتك ومش هيزعلك ابدا. لا حبيبتي انا كدابه قوي، هما ما بيفرقش معاهم الحاجات دي، واول ما الفلوس تجري في ايده هيخونك معروفه، بس انت اعملي اللي عليكي برضه، وشكرا يا فندم. لو عجبك الملخص ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب لقناه اليوتيوب ولصفحه الفيسبوك.